نتكلموا على ماجر. بورحلي كان شجاع ونستعرف به. بورحلي شا قال لهم؟ قعدوا يهضروا على la discipline. شكون اللي حطمك؟ بغاو بوحنيكا شا بغا يجبد على الناس اللي سبونداوه عامين، بغا يجبدها. بصح بورحلي كان زعيم وتحدى كاع الجميع وهدر الحقيقة، هدر الحقيقة في صحابهم. قال له شكون اللي حطمك، قال له شكون اللي اخرك، شكون اللي هرسك. خاطش علاه النهار اللي كانوا جايين manager من الليل بيشوفوا بورحلي مناد في ديك ال partie ما لعبهش. قال لهم درتو retard بزوج دقائق وقيله ولا بنص ساعة ولا. قال لهم جيت داخل تعرفت على مناد. قال له انا اللي ضيع زوج، اللي ضيع entraînement ما يلعبش contre تلمسان. قال له اللي ضيع entraînement ما يلعبش. مناد يقصر انا الصرامه وانا منا وانا منا. قال له contre JSK بورح ليا، قال لهم ما ترينيش deux séances، ما ترينيتهمش، لعبه titulaire. هذه بسيمانه. قال له انا ضيع entraînement ما تلعبش. قال لهم ضيعت بالعاني، قال لك درتها لك بالعاني، درتها لك deux matchs deux entraînements ما ترينيتش ولعبتو titulaire. تما هذا غير بوراح لي برك هدر. شي كان صاري مين كنتو تهضروا تقولوا حنا في وقتنا، شي كان صاري في وقتكم؟ كانت الرجله شحال من الواحد باش يخماجر قندوز هادو لم يشركوا فيهم. شحال من joueur كان طالع وحركتوه، شحال من joueur كان طالع وما خليتوهش يبان بسببكم نتوما في les équipes تاعكم. شحال من joueur كان طالع وعبستو عليه، خاصة بالشيخ وجماعته اللي كانوا في لامسيه. شحال من joueur كان طالع وحركتوه، حتى اللي طيحتوها وعاودت لامسيه طلعت. لامسيه les dirigeants كانوا عرفوا باللي هادو الجواره صاي مشى نهاية الصلاحية تاعهم، صاي كملتوا نشفتوا من الماء. شا بغاو يديروا؟ شا داروا لكم؟ جابوا لكم انت بالشيخ اللي ما تبغيش تجبد كاع كرمالي، الله يرحمه كرمالي، ما تبغوش تجبدوا كرمالي. علاه ما تبغوش تجبدوا كرمالي؟ هو اللي جا نقى لامسيه، طردك انت وطرد الجماعة اللي كانوا كاع طردكم. على ديك ما تبغيش تجبد كرمالي وما ندخلوش في التفاصيل. شا كنتو ديروا، شا صابكم ديروا، ما ندخلوش في التفاصيل. على بالنا شا كاين الشعب الجزائري les supporters تاع لامسيه على بالهم، ما ندخلوش في التفاصيل. بالشيخ كان لبدا يقول اللي ما يلعبش البالو عمرو لا يكون، راهم قاضبينها، راهم قاضبينها غير صحاب الطراباندو، قاضبينها غير صحاب ال commerce، قاضبينها ال football. على ديك خسر البارح. شنا تاع ما تخبيش علينا ديك اللي ديروها تاع السيني اللي جابوهم العام الجاي، كيما العام اللي فات جابوا ذاك بوزيد تاع عمي بوزيد تاع النهد وجابوه العام اللي فات، قالوا ما تخبيش علينا، والسنة جابوه قالوا له ما تخبيش علينا. شحال من خطره، شحال زايد زوج خطرات في الدنيا ما تخبيش علينا. هكا كاين نص هاك ونص هاك، بوزيد نص وزوج بوزيد، ها كاين واحد برك قال لكم العام اللي فات حقكم ما تعاودوهاش، الناس بلا تضحك عليكم. نعاودو نولو. قال لهم يا ودي، قال له هذيك تاع ما تخبيش عليا، قال له يا ودي كنت تخدم الكابا، قال لهم وقيل 11 عام ولا 12 عام ولا 17 عام كابا، صح الواحد يستعرف، كان يخدم طرباند والله يسهل عليه انجح. همالا وبالشيخ كان يقول صحاب commerce. بالشيخ في نهاية الحصة شا قال لهم؟ بغا زعما كيمعني على راوراوه الحاج محمد، السيد الحاج محمد راوراوه، هاكا انا نقول السيد الحاج محمد راوراوه، وننبه بها الشعب الجزائري. قناة الهداف ما يقولوش رئيس اتحادية الحاج محمد راوراوه، يقولوا محمد راوراوه رئيس اتحادية. Normalement تعطبوها respect، هذا راه كل شغل دبلوماسي، هذا راه يمثل البلاد الحاج محمد راوراوه اللي l'Afrique كاملة ولا تترعد منه. المصاروه اللي كانوا عابسين عليكم، اللي كنتو تقولوا حنا شكون اللي يهضر معنا، حنا كنا نرقدوا l'Afrique، انا ماركي طالو، ما كانوش كاع دايرينكم في الحساب. والله يا المصاروه ما كانوا دايرينكم كاع في الحساب، يضحكوا عليكم. وكنتو تخدموا لهم، كنتو تخدموا لهم بتوع ما ينجحوا وحنا نقعدوا تحت، كنتو تخدموا لهم. وبانت العام اللي فات. الناس كاع يقولوا محرز وانتم تقولوا محمد صلاح. ال monde كامل يهدر على محرز وانتم تهضروا على محمد صلاح. بانت. هيا بغا زعما كيقصر على الحاج محمد راوراوة. السيد الحاج السيد الحاج محمد راوراوة رئيس الاتحادية الجزائرية. انا كيما نبغي نقولها. السيد الحاج محمد راوراوة بغا يقصر، زعما بغا يقصر عليه. قال لهم كاين اللي عمره لا لعب football واليوم راهم قاضبين يحكموا. هاودي هاو تما راك تعاير في صاحبك حداك. ها غريب عمره لا لعب football. كيما يقول لك باحتراماتنا ليه. انا ما هذاك ما هضر ما والو. واحد ما حنايا رانا هنايا كنقاد. حنا لهنا هادو من يهضروا اللي نفتشوا لهم الهضرة تاعهم ونبينوا الفتنة ونبينوا الصح. ناس لهم يديروا في الفتنة نكشفوهم، خاطر الخوف غير من ربي. ما كيما جات كيما يقول لك كيما جات تاكل، ايه من عند ربي جاية، نقارو حنا في ربي. هذه هي خوف غير من ربي وصاي. كاين اللي يقول لك منا ويقول لك ما تهدرش وبالك يغبنوك وبالك رانا في دولة تاع حق، رانا نهضروا و la liberté، رانا نهضروا صايك. خاطر نتوما راكم تهضروا مش راكم خايفين وتعايروا الناس ماشي خايفين. حنا كي نخافوا سبحان الله. هذه هي. يجي بورحلي، نعاودو نقولوا البورحلي كان زعيم فانيك في حاجة. بورحلي جبد على ماجر، قال له ماجر كان لا ديسي كان يتكلم على الصرامه، قال له لا ما كانش كاينه صرامه. ما قال لك جوارات تاع JSK جاو بنص نهار retard، قال لك normal. قال لك انا وكيسمو ال gardien ميزاير قال لهم 2 دقائق، قال لهم جيتو retard والعقوبة. هاك تشوف كان احنا ما كيما يقول لك ما ندخلوش في الجهوية وما ندخلوش من، بصح هادو الناس في قلوبهم كاينه الجهوية، واحد من الغرب وواحد من الشرق. اي روحوا انتم. تحطيم اللعاب المحلي اللي كان مليح في وقتك ماجر. انا بورحلي للان كيما هكا ما شبعتهش في اللعب تاعو، ما شبعتش بورحلي. انا ما شبعتش بورحلي في اللعب تاعه. غلط بالك حاجة، هو ماشي غلط بورحلي. كاين شحال من واحد عيط لي قال لي ودي ماشي حق عليه هذا. لا، بورحلي ما غلطش، بورحلي ما غلطش. mais قال بوحنيكه، قال له نتوما كان على بالكم شكون اللي حقو يدي 100 joueur في وقتها، انا ولا بالماضي. قال له انا ولا بالماضي. بورحلي بغى يكشف بوحنيكه. انت كصحافي انت شت ال vote شت من انت تعيط له في الليل دير كيما قالوا راك ربحت بصحتك، انت ولا يكشف فيك. تقول له لا انا ما عيط لك شي، خليتها من بعد نقول لك شكون اللي عيط لك. قال له لا، اللاعبين هما اللي فوطاو عليك، الرؤساء ما فوطاوش عليك، والصحفيين فعليك ما فوطيتوش عليه. صحفي خاطر انت قلت انا كان زياني صاحبي، عنتر يحيى صاحبي، كانوا هادو صحابك، فهمني؟ كانوا هادو الناس تفهمنا. كان لي كيما قلت les immigrés اللي كانوا يجيو ليا، mais كنت في الاتحادية كنت تبغيهم، خاطر علاه كنت تخدم مع l'équipe، كنت تخدم كيما يقول لك الناطق الرسمي تاع الصحافة تاع l'équipe، كنت نتايا تهدر حاجة اللي تصرا انت فماك انت منا، كنت كاع تبغيهم. ها ولاد الغربه، انا نقول لهم ولاد الغربة، بصح انت قلت لهم les immigrés. تما نقول لك كيما قلت انت les immigrés كنت تبغيهم فماك، les cadeaux، les serviettes، طاف طاف طاف، كنت تبغيهم. بصح انت واحد منهم فوتيت على بالماضي. وبالماضي نقول بالشيخ بالماضي لعب في مارسي، بالماضي رد لنا شوية حاجة، ماركا الفالديز اللي gardien كيسموه الميل، خلي المهم ماركا ال gardien تاع فرنسا coup franc خلاه يتفرج فيها. الان دايرين اشهار يا سي بالشيخ، انت لمن ماركيت؟ ها انت mais تهدر تقول ما انا l'Afrique كنت نضيع، كنت نرقدها، بصح l'Afrique كنت نرقدها. اعطينا preuve كنت ترقدها صح، حنا ما نعقلولكش. اعطينا preuve كنت ترقدها صح. preuve نقول لك شتا هي les titres، شحال من titre جبت؟ côté واحد. مصر الاهلي شحال عندها، الترجي التونسي شحال عنده، ايوان وانيو، باك ما تعقلوش ايوان وانيو اللي لعبت finale contre سطيف، ما تعقلولاش بالك. شحال عندهم؟ هم.